السلام عليكم غزالات. اليوم ان شاء الله الطاجين ديالنا غادي يكون في الطبيعة. هذا الموقد اللي طيبنا فيه الطاجين ديالنا غادي نشعلو العافية، وهذا هو الحطب اللي حطبنا باش نطيبوه، يعني طاجين بلدي طيب بطريقة بلديه على العواد، تيجي رائع وهو اصلا مصوب بالدجاج البلدي. هنا عندنا جوج ديال الدجاجات بلديين اللي مغسولين مزيان بالحامض ومسقطرين، والبصله ما كثيراش. كيف ما شفتوا في الطاجين راه مفرشين فيه واحد جوج ديال العواد باش ما تلصقش لينا ديك البصله وتحرق. غادي نستفوا الدجاج ديالنا، نقردوا عليه واحد البصيله صغيرة من الفوق. من بعد غادي نضيفوا الثومه. هاد الطاجين البنات راه نصبين الرجال، يعني بنه على بنه على بنه، والطياب ديال الرجال راه تيجي بنين بزاف. شكون اللي متفقه معايا؟ ونضيفوا مليحة وزيت الزيتون. غادي نضيفوا العطريه. هاد العطريه هادي راها كشراوها مخلطه من عند العطار، اشنو فيها بالضبط ما عرفتش. نديرو مسير ونحطوه يطيب. انا البنات هاد المنيضر هذا تبارك الله ما شاء الله، شحال هذا ما باقي شفنا الطبيعة. الله يعمل سيد ربي يرحمنا برحمته وتجي شي شتيوه على قد الحال اللي تحيا بها الارض. هاد البنات اللي تتشوفوا هنايا راه الفول. هنايا واحد الساقيه صغيرة هادي دايزه من الموتور ديال الماء. انا نوريكم الموتور كيفاش شنو داير. تيخدموه بالبوطاط. حتى داك الحمير ما نساوش. هنا البنات الفيتا هادي والخبيزه، ها هي الخبيزه البنات مزروعة حداها الفيتا، وكاين عندنا حتى الفول. المهم تبارك الله كاين هنا الخضرة مشكلة زارعينها الناس، اللهم بارك، الله يطرح البركة فيها. هذا هو الفول اللي تيورينا السيد، ونمشيو نطلعوا على الطاجين ديالنا فين وصل. باقي خصو مازال شوية طياب. نرجع نديكم تشوفوا واحد البلاصة اخرى. هنايا البنات ديال النحل، هنايا فين تيربيو النحل، اللهم بارك الله يبارك. بناتي لو وصلتوا هذه المرحلة من الفيديو ما تنساوش الاشتراك واللايك وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وشكرا لكم. تشرفوني انكم تكونوا ضمن العائلة ديالي ديال اليوتيوب. ايوا نمشيو نشوفوا الطاجين ديالنا فين وصل. ها هو صافي طاب، ما بقى ليه غير يتكال ونهزوه نديوه ناكلوه بالصحة والراحة. الشكل النهائي ديالو، وها الجليسه هي طبيعية، والطاجين بلدي بلدي، كلشي بلدي، pique-nique بلدي. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.